صباح الخير أيها الأصدقاء، نلتقي من جديد مع نموذج مميز يمكن أن نتحكم بتنسيق التاريخ. لنعطي مثال، نحن لدينا هذا النموذج، يمكن للمستخدم أن يدخل أي تاريخ موجود في هذا النموذج. هذه الأداة عندما يتم إدخال النموذج فيه يمكن أن نتحكم بزيادة يوم أو زيادة سنة أو زيادة شهر بإدخال رقم في هذه الأداة، وبذلك نحصل على الناتج. فإذا لدينا تاريخ، إذا أردنا أن نزيده يوم يمكن أن نضع رقم 1 هنا، وإذا أردنا أن نزيد الشهر يوم يمكن أيضا أن نضع رقم، وإذا أردنا أن نزيد السنة يوم يمكن أن نضع الرقم هنا. كيف يمكن أن نتحكم بزيادة اليوم أو الشهر أو السنة؟ من هذه الخيارات، هذه الأداة القائمة التي يمكن أن نتحكم بأن الرقم 1 مربوط بالسنة، رقم الموجود هنا مربوط بالشهر، رقم الموجود هنا مربوط باليوم. فإذا برمجية خاصة جدا نستطيع أن نتحكم بتنسيق التاريخ فيها. لنرى مثال أننا عندما نضغط هذه القائمة تعطينا الخيارات عديدة لزيادة السنة، الربع السنوي، الشهر، اليوم، الأسبوع، الساعة، الدقيقة، الثواني. طبعا أي عملية تغيير موجودة في الخانة الأولى تتغير الناتج، وأي عملية تغيير موجودة في القائمة يتغير الناتج، وأي عملية تغيير موجودة في إدخال الرقم، احتمال أن ندخل رقم 2، نريد أن نزيد اليوم 2 أو السنة 2 أو الشهر 2. فإذا لدينا في هذه البرمجية لنلاحظ برمجة خاصة بتغيير القائمة، وهنا تغيير أداة إدخال التاريخ الأول، وهنا تغيير أداة إدخال العدد. مثال جميل جدا لنراه عملي ونعرف الموضوع بشكل أوضح. الآن سوف نرى المثال عمليا. إننا عندما ندخل التاريخ ونحدد هنا رقم 1 ونختار التنسيق، نلاحظ مباشرة أعطانا التنسيق أننا نريد أن نزيد السنة 1 أصبحت 2020. أما عندما نريد تنسيق للربع السنوي نلاحظ أعطانا الشهر الرابع، وعندما نريد أن نضيف زيادة للشهر نلاحظ أننا أصبحنا بالشهر الثاني، وعندما نريد أن نزيد في اليوم نلاحظ أننا وصلنا في اليوم، وهذا نفس التنسيق لليوم. وهنا إذا أردنا أن نكون في الأسبوع، وهنا إذا أردنا أن نكون في بعد 7 أيام أيضا، وهنا لزيادة الساعة والدقائق والثواني غير موجودة في تفعيل أداتنا لأنها لم ندخل في هذه التفاصيل. عندما نغير من رقم 1 إلى رقم 2 نلاحظ الناتج تغير، نلاحظ النتائج في الأسفل تتغير. فإذا يوجد برمجة في أي عملية تغيير في هذه الخانة، ويوجد برمجة في أي عملية تغيير في هذه الخانة، ويوجد برمجة في أي عملية تغيير في هذه الخانة أيضا. نلاحظ الثلاث خانات تتأثر ببعضها لتعطي الناتج المطلوب للمستخدم، وهذه الثلاث خانات هي هذه لنحددها ونرى التفعيل. الثلاث خانات تأخذ نفس البرمجيات، لكن هنا نطلب عند تغيير بالليست بوكس، عند تغيير بال33،
عندما تغيير بال35. نلاحظ أننا الآن عندما نطلب التجريب تم هنا تتفعل وتعطينا الناتج الذي نحن نطلبه، وعندما نغير لاحظ أنها تأثرت، وعندما نغير هنا نلاحظ أنها أيضا تأثرت. برمجيات جميلة جدا. لنأخذ السطل الكامل للبرمجة، إنها فورمات داتا add الأداة المربوطة نربطها مع ما هو موجود بال35 ومع ما هو موجود بال33 بالتنسيق المطلوب لكي يظهر نفس البرمجية موجودة في الثلاث احتمالات. أرجو أن يكون هذه الفكرة مفيدة لكم. بنموذج صغير استطعنا تغيير عدة خصائص للتاريخ. نلتقي غدا في برمجية جميلة جدا إن شاء الله.